بسم الله الرحمن الرحيم. أقول في مقطع قصيدة بعنوان فضفضة. حبيبتي دعيني أتغزل بك يا نجمة السماء، غابت الشمس وحل الشتاء، ورحلت قصائد أشعاري في لحن الهواء، وحل القمر واختفت حبيبتي من السماء. الله. وبقت اسوى ساطعا بين أجمل النساء. الله الله. لكن الشمس الشموسية لم تغى في وسط السماء، بديعة كالثورية تتألق صباح مساء، ووجهها الملائكة أثرت قلبي في الوجدان، شعرها الخروبي يتأرجح بين الفصفصاء، وحملت قصائد أشعاري في لون السماء. هي نجمة السماء حتى سميتها التيماء، اسمها ساطع بين أجمل النساء. فقالوا من هي بحق إله السماء؟ اسمها أسماء التي أحبها بين أجمل النساء. فقالوا إنها الحسناء، طولها وقصرها وسط السماء، كورقة أشجار الياسمين لونها كحمامة بيضاء. هي لونها لون السماء على أرض قلبي. اسألوا البرزدق وجرير بن نواس ونزار حفلاني، هل قابلوا نجمة السماء؟ لم أرى قطا من عيناها فأصبحت بين السماء تتلون بحبها. قلت وما زلت ألم أشهد منها، إنها من ملوزة أرض الشهداء، إنها من ملوزة أرض الشهداء. سلام. سلام.